السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. درس اليوم بعنوان Comment calculer les réactions d'appui et établir les équations des formes tranchant T et les moments fléchissants MR. تمرين هو الشكل التالي: soit une poutre droite en équilibre opposé sur deux appuis A et B est chargée comme il est indiqué sur la figure. La figure الشكل هو هذا اللي هنا عندنا les appuis A هنا les appuis B. هنا عندنا la chose répartie Q est égal 210 kN par mètre et P est égal 310 kN. المطلوب منا كما هو في العنوان calcule les réactions d'appui. calcule les réactions RA et RB اللي غادي نمثلهم أول حاجة في الشكل هادي RA. هنا عندنا RB. وعندنا suivant l'axe X Rx. وعندنا la force Q F de Q. كما كنعرفو la somme des forces par rapport de X est égale à 0. La somme des forces pour l'axe X est égale à 0. يعني هذا يعني كاع لي فورس suivant l'axe X est égale à la somme ديالها تساوي هنا وشنو عندنا هنا غير X est égale à 0. كذلك la somme des forces suivant l'axe Y est égale à 0. يعني هذا يعني suivant ناخدو le bras de levier في هاد le sens يعني RA moins FQ moins P plus RB est égal à 0. لأن علاش RA لاحظوا le plus طالعة هادي جاية أو dans le sens contraire هادي moins P moins aussi يعني RA moins FQ moins P plus P est égal à 0. تعطينا RA plus RB اللي حنا كنقلبو عليها est égal هاد الموان تمشي منا مور إيكال نجيبوها مور تساوي تولي إفكي تولي زائد موجب زائد بي يعني RA بلس RB تساوي نعوضو إفكي اللي هي 3 فوا 200 فوا كي فوا 3 la distance fois la charge ديك répartie c'est la distance 3 fois 200 plus P اللي هي 300
هادي 3200 تعطينا 600 بليس تعطينا 300 بليس تعطينا 900 ديكا نيوتن. احتفظوا بهاد العلاقة. غادي نمشيو نحسبو la somme des moments au point A par rapport au point A. La somme des moments par rapport au point A égale à 0. شنو هذا؟ يعني RA est égal à 0. RA est égal à 0. هادي كتشوف تحت يعني عندنا موان، تشوف تحت اف كا كنمثلوها في الميليو هنا، غادي نضربوها في لا ديستونس. لا ديستونس الميليو هي 3 على 2 اف كا، ونجيو نديرو موان بليس موان بي، من بي موان نديرو موان بي مضروبة في 4. 1 زائد 3 منا حتى لهنا زائد اف بي هي زائد ار بي نضربوها في 1 زائد 1 زائد 3 هي 5 تساوي لنا 0. يعني هذا غادي نخرجو ار بي اللي هي 3 على 2 اف كا 4 بي على 5 اللي هي 3 على 2 اف كا هي 3 200 بليس 4 فوا 300. من نديرو الحساب ديال هاد العملية حسبتها من قبل كتعطينا ار بي إيتيغال 420 ديكا نيوتن. ار بي ها هي حسبناها. بقالنا شنو؟ بقالنا ا ار ا. غادي نجيو لهاد العلاقة اللي كنا حسبناها دو ان قلنا ار ا تيغال 900 موان ار بي. غادي نجيبوها منا تولي موان اللي تعطينا 900 موان 420 اللي حسبناها يعني ار ا إيتيغال 480 ديكا نيوتن. ها هي ار ا. حد الساعة حسبنا لي رياكسيون ار ا ار بي شفنا كنديرو نحسبوهم مزيان. نزيدو نستمر. نمشيو للسؤال الثاني. établir les équations de l'effort tranchoté et les moments fléchissants MF. هذا غادي نحسبوه ما بين 3 ديال المجالات. نحسبوه من 0 حتى 3 ومن 3 حتى 4 ومن 4 حتى 5. كيفاش؟ نجيو ما بين هنا 0 و 3
نجيو مثلا نقطعوه هاد لا ديستونس، نسميوها C1. وما بين 3 و 4 حيت 4 علاش 1 زائد 3 هي 4، نجيو مثلا نقطعوها هنا غير بالازار ونسميوها كوب C2، ونجيو نحسبو ما بين 4 و 5، 5 لأن 1 زائد 1 زائد 3 يعطينا 5، نجيو ونحط عندنا 3 3 نتاع ليكو. نمشيو الأولى ما بين الإكس تساوي 0 و 3، ناخدو هاد الشكل هادي تا لهنا اللي هي هادي، ولات عندنا هاد لا ديستونس هي إكس. وشنو عندنا هنا في لي فورس اللي تولدو لينا خرجو لينا؟ عندنا لا فورس تاع طرونشون، لا فورس ان تاع عندنا هنا لا كولور باش تفهمو، عندنا ان وعندنا لي فور طرونشون تي، عندنا ان لي فور طرونشون، وعندنا لو مومون فليجيسون في هاد لو سونس هاك. هنا كنعرفو توجور لا فورس la somme des forces par rapport à x est égale à 0. Tirons la somme des forces est égale à 0. يعني أن n est égale à 0. La somme des forces par rapport à y est égale à 0. هنا شنو عندنا؟ عندنا RA moins FQ moins T égale à 0. ها هادي موجبة طالعة وهادو موان سالبة موان كي موان تي تولي تساوي كي. تطبيق العددي لي فور طرونشون يولي هو ديجا حسبنا ار ا شحال 408 نعوضوها، وعندنا اف دو كي يساوي 200 فوا لا ديستونس هي انكوني اكس. هاد لا شارج ريبارتي عطاولنا كي 200 ديكا نيوتن على المتر، نضربوها في لا ديستونس اللي هي 200
x. لفور طرونشون هو هذا. نمشيو نحسبو لو مومون فليشيسون. شتا كنعرفو لا صوم دي مومون بارابور بوان أ تيغال à زيرو. هذا يعني أشنو؟ في أ عندنا زيرو، هنا كيولي عندنا الموان، هاد تولي هادي كتمثل في لو ميليو ديال هاد لا ديستونس تاع إكس اللي تولي لنا إكس على زوج إف كي موان فور طرونشون فوا هاد لا ديستونس إكس من هنا لهنا. شحال عندنا؟ عندنا هي لا ديستونس إكس بليس لو مومون فليشيسون est égal à 0. كيعني le moment fléchissant est égal x c'est de f de k plus t de x. نعوضو mf تساوي x sur 2 فوا f de k. شحال عندنا؟ عندنا هي 200 x بليس t فوا x. t هي هادي، يعني تولي t هي 480 x موان 200 x au carré. هادي عندنا تولي لنا 100 x au carré plus 480 x moins 200 x au carré. Le moment fléchissant هاد moins 200 x plus 100 تعطينا moins 100 x au carré plus 480 x. هذا هو le moment fléchissant. نمشيو نحسبو عاوتاني ما بين 3 و 4. ما بين 3 و 4 اللي هو هنا نرجعو ل 4 هنا وناخدو هذا من هنا لهنا اللي هو هذا الشكل. هادي سي دو عفوا اللي كانت سي ان. شنو عندنا هنا؟ نمثلو القوى. عندنا فورس ان، عندنا لي فور طرونشون، عندنا لو مومون فليشيسون. عندنا من هنا لهنا 3 وعندنا من هنا لهنا إكس، معندناش عدد مجهول. كيما كنعرفو بحال اللي درنا هنا لا صوم دي فورس pour l'axe x est égal à 0 يعني هاد n égal à 0. La somme des forces par rapport à y est égal à 0. ce كيعني RA moins F de Q moins T est égal à 0.
كي تي est égal à 0. تابعو خرجت تي تيغال R1 moins دير كي. R1 شحال عندنا؟ هي 480 moins F de كي اللي هي 3 في كي هي 200. 200 تعطينا تي هنا، تعطينا 480 موان 600 اللي تعطينا موان 120 ديكا نيوتن. هذا هو لي فور طرونشون. نمشيو نحسبو لو مومون فليشيسون. نعرفو بلي عندنا لا سوم دي مومون بابور ا إيكال زيرو. هذا يعني عندنا لو مومون في ار ا إيكال زيرو موان اللي كتشوف اف دو كي اللي عندنا كيجي في الميليو، كيتمثل في الميليو. حنا عندنا لا ديستونس 3 اللي هي 3 على 2 دي موان لي فوا طونجون تي اللي فوق إكس ضربوه في إكس بليس لو مومون تيغال زيرو. خرجو لو مومون على برا اللي يولينا ام لو مومون تيغال 3 سي 2 دو كي موان ا بليس بي دو إكس كتولي 3 على 2 فوا 3 فوا 200. اف دو كي تساوي 3 فوا 200 بليس تي شحال حسبنا موان 120 فوا إكس يعني شحال لو مومون فليشيسون ولا اللي هي 200 فوا 3 هي 600. 600 مقسومة على 2 300 فوا 3 هي 900 موان 100 إكس. هذا هو لو مومون فليشيسون. نمشيو إكس ما بين 4 و 5. هنا 4 و 5 وناخدو هاد لاكوب هنا ناخدو من هنا لهنا كما يوضح الشكل هنا. خدينا هنا وبقات عندنا هاد المسافة اللي هي 10 موان إكس. هنا وشنو عندنا؟ عندنا ار بي يخيوها وعندنا ان كتجبد ترا وعندنا لي فور طرونشون وعندنا لو مومون دابا فهاد لو سونس تاع كيجي فهاد لو سونس لو مومون فليشيسون. طبقو بحال اللي سبق لا سوم دي فورس بارابور دو إكس تيغال à 0 اللي يعني n تيغال à 0 sont des forces par rapport à y est égal à 0. ce كيعني أن r b plus t
est égal à 0. T plus T est égal à 0. يعني T est égal à moins RB. وسبق لينا حسبنا RB، يعني T est égal à moins 120 ديكا نيوتن. حسبناها قبل B، نجيو نعوضو القيمة ديالها كتعطينا نمشيو دابا نحسبو لو مومون. كنعرفو لا سوم دي مومون بارابور au point B égal à 0. شنو عندنا؟ لو مومون في لو بوان B est égal à 0. عندنا l'effort tranchant, la force T. عندنا moins fois la distance اللي هي 10 moins x moins mf. Le moment est égal à 0. Et هنا شنو عندنا؟ le moment f est égal à moins t fois 10 x. اللي هي moins 10 t plus tx. Le moment f est égal moins 10 t حسبنا moins ضربها في moins 120 بليس عندنا moins 120 fois x كتعطينا المومون تولي بليس تضربو 10 في 420 تولي 4200. هنا البليس و الموان تولي موان 420 اكس اللي هو هذا. لو مومون في لي شيسون نتاع لا بودر في هاد لو ترونسون. دابا غادي نشوفو واحد لو ريكاب نتاع لي فور طونشون اي لي فور اي لي مومون لي شيسون. عندنا اكس ما بين تبلات، عندنا تي تيغال 480 موان 200 اكس بالتالي كما تشوفوا. بعد تعويض القيم ديال اكس في المعادلات بزيكواسيون هما شنو عطاونا سويفون المعادلة ديال لي فور طرونشون سويفون. إلى هنا ينتهي درس اليوم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.